بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى فهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى بل كذب الفؤاد ما رأى أفتمارى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما راى البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أرأيتم النار العزى ومناة السابقة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قرت تلك إذا قسمة ضيزى. قل إن كان آباؤكم أو أبناؤكم أو إخوانكم أو أزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله. قل إن كان آباؤكم أو أبناؤكم أو إخوانكم أو أزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله. बने हैं जो आलिमान उम्मत, बने हैं जो आलिमान उम्मत, वो पढ़ न सीखे हदीस व कुरान। बने हैं जो आलिमान उम्मत, वो पढ़ न सीखे हदीस व कुरान। बने हैं जो सलफियों के आलिम, बने हैं जो सलफियों के आलिम, वो पढ़ न सीखे हदीस व कुरान। वगर न उनके तनों पे भी ये, वगर न उनके तनों पे भी